السلام عليكم، أسعد الله أوقاتكم. أهلا وسهلا فيكم أعزائي بحلقة جديدة. اليوم بدنا نحكي عن تصوير المنتجات مع تقديم عملي لتصوير منتج واحد بثلاث طرق مختلفة رائعة. خليكم معنا لآخر الحلقة علشان تشوفوا النتيجة. تصوير المنتجات عالم واسع، المنتجات متنوعة وكل منتج له طريقة في التصوير. المنتج هذا ممكن يكون سيارة، ممكن يكون ملابس، ممكن يكون مجوهرات، أغذية أو حتى أجهزة إلكترونية وخلافه. ولكل منتج في طريقة في التصوير والإضاءة وحتى بالأفكار. المهم في النهاية هو إظهار المنتج بشكل جذاب، لذلك من المهم دائما الحفاظ على أعلى جودة وفي أدق التفاصيل. اليوم بدي أصور معاكم منتج من أدوات التجميل بأدوات بسيطة وبثلاث طرق مختلفة. أنا مجهز الاستوديو، تعالوا نروح ونبدأ التصوير. المنتج اللي راح نصوره هو ليب جلوس. فكرة إنه جبت صينية غطيتها ببلاستيك أسود وحطيت فيها مية على أساس تكون تحت الليب جلوس، وراح أحط عليها حبات الجليتر الملونة هذه. تعال نشوف كيف راح تطلع معنا النتيجة. في إضاءة المنتجات يفضل استعمال الفلاش طبعا لأنه بيعطينا إضاءة قوية، وبالتالي بنقدر نحصل على عمق حقل للفوكس يكون واسع كتير، خصوصا لما نصور منتجات صغيرة الحجم. هستعمل كاميرا ميديم فورمات مامية، وراح استعمل معها عدسة ماكرو لأنه المنتج اللي عنا حجمه صغير جدا. مع استعمال العدسة الماكرو عمق الحقل راح يكون معنا صغير جدا، لا يتجاوز المليمترات. علشان هيك بنستعمل إضاءة فلاش تعطينا إضاءة قوية، وبالتالي بنستعمل فتحة عدسة ضيقة علشان تعطينا عمق حقل أوسع. راح استعمل إضاءة واحدة، ومن الجهة الثانية راح أحط عاكس عملته من كرتون ومن ورق الألومنيوم بطريقة بسيطة جدا. العاكس هذا راح يعطينا لمعة جميلة على جنب المنتج. أول شي بنشغل الإضاءة، هحطها على الماكسيمم، وبعدين راح اشغل الكاميرا واضبطها على المانيوال. هحط سرعة الغالق 1/100. بالنسبة للايسو يفضل استعمال اقل حساسية علشان نحصل على جودة صورة عالية. علشان اعرف شو الفتحة المناسبة راح استعمل اللايت ميتر واقيس قوة الاضاءة اللي عنا من جنب المنتج. فتحة العدسة طلعت معنا 32 على سرعة شاتر 1/100 وحساسية 100 ايسو. بالنسبة للفكرة الثانية لتصوير المنتج، علقته بخيط بلاستيك شفاف على خلفية هذه الكرتونة. الخيط البلاستيك رح امسحه بعدين بالفوتوشوب على اساس يبين المنتج كأنه معلق بالهواء. بالنسبة للإضاءة راح استعمل إضاءة موجهة حادة تعطينا ظل قوي يكون ظاهر على خلفية المنتج. أما بالنسبة لإعدادات الكاميرا راح أحط الآيسو 100 علشان يعطينا جودة عالية. سرعة الغالق راح تكون 1/100، وراح أقيس باللايت ميتر أشوف شو الفتحة بتطلع معنا. بضوي الفلاش، بقيس الإضاءة، عم تعطينا 32. بضبط إعدادات الكاميرا زي ما قلت 1/100. سرعة الغالق، فتحة العدسة 32 والآيسو 100. بضبط الفوكس انا حاطه مانيوال عشان اتحكم فيه حرية وما يتغير معايا خلال التصوير. بتأكد انه الاضاءة مظبوطة. باخد صورة للمنتج وهو معلق، وباخد كمان صورة بدون المنتج على اساس اذا احتجتها بالفوتوشوب بعدين احطها على خلفية المنتج.
وبنفس الطريقة راح أصور باقي المنتجات ونشوف كيف الطريقة تطلع معنا. بالنسبة للفكرة الثالثة لتصوير المنتج، راح أصوره زي ما انتم شايفين على خلفية زهري، وراح أحط جنبه بعض المكونات المعمول منها اللي هي الفرشات والجليتر. بالنسبة للإضاءة راح أستعمل سوفت بوكس، وبالنسبة لإعدادات الكاميرا زي ما هي راح تكون الآيسو 100، سرعة الغالق 1/100، وفتحة العدسة 32. تعالوا نشوف كيف راح تطلع معنا النتيجة. وهيك بنكون وصلنا لنهاية حلقة اليوم. أتمنى تكون عجبتكم واستفدتم منها. لا تنسوا تدعمونا باللايك والشير والسبسكرايب علشان نستمر في تقديم هذه الحلقات. شكرا. السلام عليكم.